أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن حاجة كتير مننا سمع عنها وفي ناس بتعاني منها، وهو الوسواس القهري أو ال OCD. يعني إيه وسواس قهري؟ باختصار هو اضطراب نفسي بيخلي الشخص تجيله أفكار ملحة ومتكررة غصب عنه، أو يعمل تصرفات معينة مرارا وتكرارا علشان بس يقلل التوتر اللي الأفكار دي بتعمله. الأفكار دي ممكن تبقى خوف مفرط من الجراثيم، أفكار عن إنك ممكن تأذي حد أو يحصل حاجة وحشة، أو حتى شك متكرر زي أنا قفلت الباب، هل أنا طفيت البوتاجاز. التصرفات اللي بتيجي معاه ممكن تكون غسيل إيدين طول الوقت، ترتيب الحاجات بأسلوب معين، إعادة التأكد من الحاجة عشرات المرات. الفكرة هنا إن الشخص عارف إن ده مش منطقي، بس مش قادر يوقف نفسه. الوسواس القهري مش نوع واحد، في كذا شكل بيظهر بيه. أول حاجة وسواس التلوث والنظافة، وهو بيكون خوف مفرط من الجراثيم أو الاتساخ، بيكون معاه غسيل إيدين أو تعقيم كل حاجة بشكل مبالغ فيها. وسواس الشك والفحص، وده بيكون شك متكرر في قفل الباب أو إطفاء الأجهزة وإعادة فحص الحاجات عشرات المرات. تالت نوع وهو وسواس الترتيب والتنظيم، بيكون رغبة شديدة إن كل حاجة تبقى متماثلة أو مرتبة بأسلوب معين، وبيحصل توتر شديد للشخص لو حاجة اتغيرت أو مش في مكانها. رابع أسلوب هو وسواس الأفكار العدوانية أو المحرمة، ودي بتكون أفكار مزعجة عن إيذاء نفسك أو الآخرين، أو أفكار دينية وأخلاقية ضد معتقداتك. خامس نوع والأخير وهو وسواس الاكتناز أو الاحتفاظ بالأشياء، ودي بتكون صعوبة من التخلص من الحاجات حتى لو ملهاش قيمة. يعني مش مجرد بيحتفظ بالحاجة لأنه مثلا بيحبها، لا هو بيحتفظ بحاجات ملهاش أي لازمة، زي مثلا ورق أو حاجات غير مفيدة بالمرة، وهو بيعمل كده بس علشان يقلل التوتر القهري اللي جوه دماغه، أو لأن عنده إحساس بيقوله إنك هتحتاجها في المستقبل. طيب إيه أسباب الوسواس القهري؟ مفيش سبب واحد محدد، بس العلماء بيقولوا إن الموضوع ليه علاقة بكيمياء المخ، أو العوامل الوراثية لو في حد في العيلة عنده، أو التعرض لضغوطات وصدمات نفسية. المشكلة في الوسواس القهري إن لو الشخص سابه من غير علاج ممكن يأثر على حياته اليومية وشغله ودراسته وعلاقاته. طيب نتعامل إزاي مع الوسواس القهري؟ أول حاجة الاعتراف، تعترف إن عندك وسواس قهري، ما تحاولش تنكر أو تحس بالذنب. حاول ما تستسلمش للتصرفات القهرية، يعني لو دماغك بتقولك اغسل ايدك تاني، حاول تأخر الفعل ده شوية، ومع الوقت هتلاقي التوتر بيقل. التعرض ومنع الاستجابة، يعني تعرض نفسك للموقف اللي بيخوفك لكن ما تعملش السلوك القهري اللي بعده. تحاول تنظم حياتك، نوم كويس، أكل صحي، رياضة، لأن الصحة الجسدية بتأثر على الصحة النفسية. اتكلم مع حد بتثق فيه، الدعم النفسي مهم جدا. بالنسبة للعلاج فبيكون غالبا بطريقتين: العلاج السلوكي المعرفي CBT، وده أشهر وأكتر حاجة فعالة. تاني حاجة الأدوية زي مضادات الاكتئاب اللي بتظبط كيمياء المخ، ودي لازم تبقى تحت إشراف طبيب. في النهاية الوسواس القهري مش ضعف شخصية ولا قلة إيمان، هو حالة طبية زي أي مرض وبتحتاج علاج. وأهم حاجة إنك تطلب المساعدة بدري، لأن كل ما تبدأ أسرع فرص التحسن بتكون أكبر. وبكده تكون خلصت حلقتنا من بودكاست كن إيجابيا تحيا بصحة جيدة من مبادرة مصري إيجابي.